أنا أوتار من إحساس خلقت من الشجن، وأنا عصفورة شجية تراقصت على الغصن، وأنا في مساحتي مرهفة دون منازعة، فياضة مشاعر دون مزاحمة، يضحكون إن ضحكت وإن بكيت أبكيتهم. أنا من ترجمت مشاعر المرهفين، وأنا من يذكرني الناس في حالات حبهم ووجع خيباتهم. أنا ملكة المشاعر، أنا شيرين عبد الوهاب.